شوف الروح الرياضيه، فهمتني؟ ها واحد صاحبي جنبي فاتح اغنية King Disease، فهمتني؟ علاها، فهمتني؟ هو يسمع مستمتع بها، وانا نجي نقول له وقفها، لا مش من حقي، فهمتني؟ الراجل ماشي مع الاغنيه، نسمع عادي، نسمع مش مستمتع لكن عادي بنسمع، فهمتني؟ زبطني التليفون، يحسبوني تو سكرت على خاطر الاغنيه. لكن صاحبي راهو مش عنصري، فهمتني؟ يسمع للكل، اعطيه اغنية مليحة، فهمتني؟ وهذا الصحيح. نبي نقرا التعليقات ننسى مش عارف كيف ولا. لما في بغل خطيك يا شيباني، كيف بغول ارد على الشراق؟ انت اللي بغل، انا بيش الرد، قصدي كان بيش الرد بغل ولا شنو؟ عادي يا تبنيك في الحضر، فهمتني؟ برا كمل اشتراك النت في قناة هل تعلم، في قناة اسمها هل تعلم، خشوا لها، فهمتني؟ هي فيديوهاتها كلهم هل تعلم، في علم في الموضوع، انت بتتعلم، فهمتني؟ لما بتفتحها بتتعلم، مرات بيعلموك في السياسة، مرات في الثقافة، مرات في الفن، مرات في الكورة، المهم في معلومة جديدة، فهمتني؟ تو هذه أغنية أنا ننسجم معاك، مش حنقولها لعلي لا نقص، هذه الروح الرياضية، فهمتني؟ قصدي تحملت 3 دقايق King Disease كان يعيط جنبي، عادي، فهمتني؟ علينا تو جيت فادي ونقصها والله يا ولاد لا ماشية، فهمتني؟ ما عادش لحقنا الطريقات بنقرا جدد توا. تعرف هذا قال تدير فلوس هاي. انت انا مورق لي مالك. حرقنا هذا خلاص، تبغى غيروها العكس.